السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيناكم بفيديو جديد غادي نهضروا على ماشين لافي إلجي 9 كيلو أ3 بلس ايكونومي من ناحية لا كونسوماسيون ديال الماء والضو. الريفيرونس ديالها هو هذا F4V7VWP2T اللي هي هادي ديريكت درايف ناقص 40% في لا كونسوماسيون ديال الضو، زايده بسيستيم ديال فابور، موتور ديريكت درايف. خلاص هذه هي بلاصه ديال التيد، كاين الان وكاين دو وكاين الموتور. كنتكرفيس بزاف تدير في الان والدو، كنتكرفيس عادي تدير غير في الدو. خلاص هي هذه كريش هاد الكرش ديالها هادي. خلاص دوبل فيتراج يعني جا من هنايا جا من هنا. غنشوفو كل اوبسيون على حده. هي هذه الوجه ديالها، بسم الله. يعني من هنا تنشعلوها، بديت نشعلها من هنايا. الا لاحظتي واحد القضيه كتبين لك هنا ستيل فابور وهابطين معاها حتى الانتي الرجي، يعني هاد البرامج كاملين زايدين بالسيستيم فابور الى اكتيفينا الفابور. يعني دابا ملي نقيسها تشعلي القطن، يعني شتيهم هاد لي ستيل هذا كامل، مثلا القطن ايكونوميك والتوربو واش الميكست والسانتيتيك والالترا سيلونس والانتي الرجي زايدين بخاصيه ديال الفابور. يعني من تتسالي التصبينه ديالها تطرخي هي واحد الباخ باش تقتل لي بكتيري وتتخلي الحوايج فريش. نشوفوا دابا كل اوبسيون على حده. كاين لوبسيون الاول اللي فين شعل البوله هو القطن. اللي لاحظتي واحد القضيه راه ما تعطيوكش الوقت، حيت هي فيها الخاصيه ديال الميزان، يعني حتى تتعبر الكيلويات حتى تختار تتعبر الكيلويات حتى تختار الوقت. مثلا 9 الكيلو كما شفنا راه صالحين في البرامج ديال القطن فقط. يعني ما غتجيش انت في جميع البرامج غدير 9 الكيلو، يعني كل برنامج عنده واحد الوقت معين ديالو. بحال مثلا القطن ايكونوميك سامح ليهم دير لهم 9 ديال الكيلو. كونطرا الا جيتي مثلا الميكست ولا التوربو واش ولا السانتيتيك خصك تنقص من الكيلويات شويه. كما قلنا القطن ايكونوميك والتوربو واش والميكست والسانتيتيك والالترا سيلونس والانتي الرجي زايدين بالفعاليه ديال ستيل فابور، يعني ممكن تاكتيفي معهم الفابور اللي هو هذا. يعني من نختار القطن بغيت ناكتيفي الفابور تناكتيفيه، ما شعلتش البوله يعني راني ما اكتيفيش. نشوفوا كل اوبسيون كما قلنا على حده. كاين البروغرام الاول اللي هو القطن يعني الحوايج القطن راه باينين، تيخدم في لا طومبيراتور في 60 في لا طومبيراتور في 1400 دوره. هذه لي سوراج يعني لا طومبيراتور السخونيه ديال الماء وشحال من دوره في التعصيره. هذا بالنسبه لبرنامج القطن. كاين اللي من تحت منه القطن ايكونوميك يعني اقتصادي، حتى هو تيخدم في 60 في لا طومبيراتور في 40 في 1400 دوره. كما قلت لك زايده معاه الى ممكن اكتيفي الفابور. كما قلنا كاين القطن يعني الحوايج القطن راه باينين. كاين القطن ايكونوميك حتى هو راه بحالو تقريبا. كاين التوربو واش هي اللي عطاتنا تتخدم في 59 دقيقه. يعني توربو واش بحال تنقولوا البرنامج السريع، يعني بحال الرابيد، يعني بحال الكوتيديان. الحوايج اللي ما موسخينش بزاف تيخدموا في تقريبا في ساعه المكانه في 40 في لا طومبيراتور في 1200 دوره. هادو بالنسبه للحوايج اللي ما يكونوش موسخين بزاف. كاين الميكست يعني حوايج مخلطين تيخدم حتى هو في 40 في لا طومبيراتور وفي 1000 دوره. هادو بالنسبه للحوايج مخلطين. كاين السانتيتيك يعني بالنسبه للحوايج الصناعيين، يعني حتى هما تيكونوا مخلطين صناعيين، يعني بحال تنقولوا حنايا اليوم راه باينين صناعيين ولا مخلطين. تيخدم حتى هو في 40 في لا طومبيراتور في 1000 في دوره في التعصيره. كاين الالترا سيلونس يعني باش ما تيكونش فيها الصداع بزاف، حتى هو تيخدم في 40 في لا طومبيراتور في 800 دوره. كاين الانتي الرجي يعني بالنسبه للحوايج اللي هما حساسين، يعني فيهم حساسين بحال الحرير، بحال شي حاجه اللي هي خفتي عليها حساسه، شي شوميجه مزيانه ولا شي قشابه مزيانه ولا شي حاجه تديرها في هذا الانتي الرجي. حتى هما تيخدم في 60 في لا طومبيراتور في 1400 دوره. كاين هذا البروغرام تيليشارجي يعني تزيد مثلا الا بغيتي تدخل داك السمارت، يعني الماكينه تتخول لك مثلا تكونيكطا معها وعجبك مثلا شي بروغرام ممكن تيليشارجي، تتولي تمشي للبروغرام اللي تيليشارجيتيه ديريكت، يعني بلا ما تبقى تختار نتايا البرنامج اللي بغيتي. يعني في ثلث ساعه تقريبا
كاين البرنامج اللي موراه نيطواياج دو كوف، يعني الا بغيتي مثلا هذا الا بغيتي تغسل تنيطوايي الطومبور ديالها من الداخل، ولا هذه باش تنيطوايي الطومبور. خلاص الكويت تخدم لك في ساعه ونص تقريبا في ماء بارد في 1000 دوره. هي الكويت هنايا تقريبا تيكون لك سول بياس، يعني هي بياسه وحده بحال الميطه بحال الملايه مثلا ما كانتش ثقيله بزاف، البياسه وحده تخدم في ساعه و33 دقيقه. كاين الرابيد يعني البرنامج السريع بالنسبه للبنادم اللي حط الحوايج ديالو لبسهم في الصباح عراق فيهم حطهم ما موسخينش بزاف، ممكن يدير هي الرابيد تيخدم في 20 في لا طومبيراتور في 400 دوره. تنجيو لهادو الحوايج الخاصين بالسبور، يعني الحوايج الرياضيين تيخدموا تقريبا 52 دقيقه، تيخدم في 40 في لا طومبيراتور في 800 دوره. كاين لافا جامع ولا اللين يعني الصوفه، الى الصوفه شي حاجه اللي باينه وتا هي ما خصهاش تكون الحوايج بزاف، راه ديما الوقت تيحسب لك، يعني 36 دقيقه هي هو خصك تعرف بان راه فيها ديتيكتور، يعني ممكن تزيد لك في الوقت ممكن تنقص. كاين الديليكا يعني بحال شي حاجه اللي هي خفيفه حتى هي 45 في درجه في 20 في لا طومبيراتور في 800 دوره. كما قلنا كاين البرنامج الاول، نعاودو من الاول باش نتذكروا، كاين البرنامج قطن بليس ايكونوميك يعني تيربو واش يعني ديال الاستعمال اليومي. كاين الحوايج مخلطين الميكست، كاين السانتيتيك حتى هو بحالو بحال الميكست تقريبا. كاين الالترا سيلونس يعني البرنامج الصامت. كاين الانتي اليرجي يعني بالنسبه للحوايج اللي هما حساسين. كاين البروغرام تيليشارجي يعني الا عجبك شي بروغرام ولا هادي ممكن تيليشارجي. كاين نيطواياج دو كوف يعني الا بغيتي تنيطواياج الطومبور ديالهم. كاين الكويت نتاع الملايات السليمطات لي ريدو ولا شي حاجه. كاين البرنامج الرابيد بالنسبه للحوايج اللي ما موسخينش بزاف. كاين الملابس الرياضيه. كاين لافا جماع ولا اللين ولا الصوفه. وكاين الديليكا يعني بالنسبه للحوايج اللي هما تا هما خفافين. الا لاحظنا هنايا وجينا لهنا راه مين تختار انت مثلا كما قلنا تختار القطن، راه عندك الخاصيه ها هما كاتبين لك ستيل فابور، عندك داك الخاصيه نتاع ممكن تاكتيفي الفابور معها، يعني ممكن تبقى يمين تسالي السيركل ديالها تتبقى ترخي واحد الباخ. كما قلنا كاين هذا الا بغيت ناكتيفي الفابور، هذا ديفرواساج بلس راشاج يعني ما يخرجوش مكمشين بزاف وتتزيد تشليله. كاين البري لافاج، هذه البري لافاج لما انت تصلح مثلا تصلح البري لافاج مثلا الحوايج اللي هما موسخين بزاف، ولكن بري لافاج من تنأكتيفي مع مثلا هذا البري لافاج غادي تاكتيفيو كيف هادو اللي في ستيل. الا درت البري لافاج بحال هكا اكتيفيتا اوتوماتيكمون خصني نكون داير الان والدو معمرهم بجوج، يعني ما نعمر شي جهه وندير البري لافاج اللي هو هذا البري لافاج. كما قلنا الا بغيتي ترقد عاد تسبن كاين الفان دي فيرير يعني من هنا واحد 3 ساعات، من هنا واحد 4 ساعات، من هنا واحد 5 ساعات عاد تسالي. كاين الاجوتي دلانج يعني مثلا بدات تخدم وبغيت نزيد لها شي حوايج ولا هذه ممكن نزيدهم لها. خلاص هذه عندها علاقه بليسوراج يعني الا درت نو يعني راه ما غنعصرش، يعني تندير 400 800 على حساب السيزون كي دايره. كانت الشمس بزاف راك تديرها 400 800، كانت الشتا توصل حتى ل 1200. عاوتاني هنا عندك على علاقه بلا طومبيراتور يعني على حساب التكرفيس، كان ما مكرفسينش بزاف بغيتي تغسلهم بماء بارد ممكن تزيد في 20 على حساب كل تكرفيس وشنو. الا طلعنا ل 95 تلغيو الاتفاقيه نتاع الايكونوميك يعني راك انت اللي بغيتي تكونسومي. كما قلنا هذا خاصيه ديال الفابور يعني بغيت اكتيفيها. كاين ديفرواساج بلس رانشاج يعني الا بغيت نشلل ويخرجوا ما مكمشينش. خلاص هذا البري لافاج، هذا الفان دي فيرير، هذا الاجوتي دلانج. الا بغيت هاد لو سون مثلا بحال اللي تندير انا هكا ناكتيفيه ولا نديزاكتيفيه تنبرك على هادو 3 ديال الثواني تديزاكتيفا لي لو سون، يعني واخا نبرك انا ها هو سيلونس يعني واخا ندور هكا ما يبقاش دير لي داك تين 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 تين. بغيت عاوتاني نحيد ندير خليها بالصوت تنبرك 3 ديال الثواني شتي ها ولات لي بالصوت. عاوتاني خفتي على الدراري الصغار بغيتي تفيرويه تتبركي على هادو بجوج تكتبوا الكلي شتي كلي واخا يدور بنادم هكا ولا هكا تتولي مكتوبه كلي يعني صافي دير راه مستورته. تنجي لهاد الفان دي فيرير بلس لاجوتي دلانج وتنبقى بارك عليهم مطولا حتى تحيد لي داك كلي. ها هو تحيد الكلي صافي تنقلب كما بغيت نقاد. اللي مهم عندي هو الاحترام ديال الكليات، ومره بنادم يدير لونتروتين يعني يجي بلاصه ديال
النيطواياج اونتروتيان من العام للعام ولا شي حاجه، يبقى بنادم يحل. غادي تدور بالفيلطاج، غادي تلقى باقي فيها الماء، تنجبدها تنيطوييها، وشي شاد السنان ما خداماليش تردها عاوتاني، شاد شي صارف ولا شي صدافه ولا شي حاجه ديال بلاصه ديال مثلا من العام للعام بنادم، ولا 6 شهور على حساب هو وكانتو. وخلاص ديما الماشينه لافي اللي مهم عندي هو اليد تدخل في الاخر، يعني ما ندكش الحوايج نحطهم غير بالعقل، ونتاكد من ان الباب مسدوده. نحط لي برودوي ديالي كانوا مكرفسين بزاف كما قلت لك، تنحط هنا وهنا وتناكتيفي البري لافاج. هذه خلاص طلبوا على الطير. بغيت نبلتها هما فين كتبين لك بوس يعني تتبرك، بغيت نجبدو نيطوييه ونعاود نردو لبلاصتو. وهادشي اللي كاين، ونطلبوا من الله الخير. كانت شي حاجه خليوها لي في الكومونتير ونبينا عليه السلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.